السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باش نشوف بعضنا في الفيديو هذايا لا بريزونطاسيون جينيرال دو ماكوكو. ماكوكو هي شركة تونسية تأسست 2016 مختصة في التسويق الشبكي لا فونت ديريكت ولا لا فونت سور كاتالوج دي برودوي كوزميتيك. كي نقولوا كوزميتيك نقولوا دي برودوي سوان ماكياج اي اكسسوار. ماكوكو الخدمة نتاعها الكل عن طريق السيت ويب tn.makokocosmetics.com وين تلقاو هنا الباك اوفيس والفرونت اوفيس، تلقاو لي برودوي لي ليست دي برودوي، تلقاو الكاتالوج لي كونديسيون جينيرال تو سكي انفورماسيون خاصة بماكوكو. ماكوكو مختصة في لا ديستريبيسيون دي برودوي كوزميتيك عن طريق الشبكة. دونك هنا ماكوكو تركريتي في ديستريبيتور تفورميهم باش يسوقوا المنتوج نتاعها. لا ميثود دو ديستريبيسيون تاع لي برودوي ماكوكو تصير عن طريق لي انسكريبسيون ولي كوموند من لي ديستريبيتور نتاعها. باش تسجل في ماكوكو عندك زوج طرق. لا بروبوزيسيون 1 عندك دي ريميز على لي برودوي وتاخذ كالكو كوميسيون على الريزو نتاعك. لا بروبوزيسيون 2 هي لا بلوز امبورطونت، عندك دي ريميز كبار ياسر ودي كوميسيون كبار ياسر على الريزو. لا بروبوزيسيون 1 جوست تختار في الانسكريبسيون كيت ديماراج بوستر. دونك هنا نختاروا دي برودوي بقيمه 69 دينار افيك الريميز واللي يعطيهولك السيستم اللي هو 25%، تخلص ابري 53 ولا 54 دينار. دونك هنا يولي عندك حق في 25% على التاكس نتاع لا كوموند تاعك، ويولي عندك حق في باك اوفيس وين تلقى لي زانفورماسيون نتاع الريزو نتاعك، لي زانفورماسيون نتاع لي كوميسيون، ليستوريك نتاع لي كوموند نتاعك، ويولي عندك حق بوتيك اون لين هنا وين تنجم تبيع لي برودوي نتاعك. كيف تنجم تمتع بالكارت ماستر كارد نتاع ماكوكو وين تصبولك لي كوميسيون، وعندك اكسي على الكتالوج وتشوف لي برودوي الكل. الكوميسيون الاولى اللي تاخذها هي 25% ريميز ولا كوميسيون على لي كوموند اللي تعداهم بلا بروبوزيسيون 1. اي كوموند تعداها يولي عندك حق في 25% سواء كوميسيون تاخذها كي تبيع اون ليني ولا كي تعدي كوموند وتجيك ليك انت تاخذ ريميز 25%. يولي عندك حق في بوتيك كيما هكا tn.makokocosmetics.com/لو نون بوتيك. لو نون بوتيك انت تختارو في الانسكريبسيون. الكوميسيون الثانيه هو لو ماتشينغ بونوس. لو ماتشينغ بونوس سيدير كوميسيون على لي كوموند اللي عدوها لولادك ولاد ولادك والليكيب نتاعك. دونك الجينيراسيون الاولى لا بروميير جينيراسيون هما ولادك اللي تسجلهم انت ديريكتومون، كي يبيعوا هما من البوتيك نتاعهم هما ياخذوا 25% وانت تاخذ 15%. ولادك كي يسجلوا ولاد اخرين دونك نتسمى ولادك الجينيراسيون الثانيه تاخذ لهم 8%، والجينيراسيون الثالثه 4%، والجينيراسيون الرابعه 2%. دونك لا بروبوزيسيون 1 عندك دو تيب دو كوميسيون. الكوميسيون الاولى 25% سواء ريميز سواء كوميسيون على اي كوموند تعدى على البوتيك نتاعك، والبونus الثاني هو لو ماتشينغ بونوس دي كوميسيون تاخذهم كي جينيراسيون نتاعك يبيعوا دي برودوي من البوتيك نتاعهم. لي كوميسيون هذوما تاخذهم افي، ما فما حتى كونديسيون باش ما تاخذهمش. لا بروبوزيسيون الثانيه هي تشري ان لو دو برودوي. ان لو دو برودوي سيتادير بوكو دو برودوي. دونك تنشوفوا من بعضنا لي ديفيرون لو دو برودوي، وهنا تنجم توصل لي ريفوني نتاعك حتى 200%. هذوما لي لو دو برودوي كيما تشوفوا فما 5 لو: بيرل، روبي، إمرود، ديامون روج، ديامون نوار. اش معناها؟ بيرل باغ اكزومبل تعدي كوموند مينيموم 170 دينار كيما تشوفوا، يولي السيستم يعطيك 32%، ما عادش 25%، 32% ريميز تخلص ابري 119 دينار. الروبي تعدي كوموند مينيموم ب 370 دينار تدخل ديريكتومون في 37% ريميز تخلص ابري 240 دينار. الإمرود 810 فيها 40% ريميز تخلص 500. الديامون روج فيها 45% ريميز دونك تعدي كوموند مينيموم ب 4 ملايين و240 تخلص 2 ملايين و400. والديامون نوار الريميز الكبير في ماكوكو هو 50%، تعدي كوموند 9 ملايين و320 تخلص 4 ملايين و800. دونك ديما لي ريميز على لور تاكس. كي تشري ان لو يولي عندك حق في 6 بونوس واحد اخرين. لي دو بونوس الاولى اللي حكينا فيهم هذوكم نتاع 25% والماتشينغ بونوس راهم ديما يبقاو ميم حتى كي تختار لا بروبوزيسيون 2 يولي عندك اون توتال 8 بونوسات 8 بونوس. البونوس الاول في لا بروبوزيسيون 2 ولا البونوس الثالث اون جينيرال هو البونوس غروسيست.
البروسيس حاب يقول هنا كي تعدي ان لو يولي عندك توصل حتى شي 200% اون شيفر دافير. شفناها احنا الريميز 50% في اللو ديامون نوار. ديامون نوار عندك 50% سيف دير تنجم توصل شيفر دافير جوسكا 200%. البونus الرابع هو البونus ماك بي. على اي كوموند تعداها سواء على البوتيك ولا تشري ان لو، على كل برودوي في الكوموند بتاعك فيه نومبر دو ماك بي. ماك بي سيدير ماكوكو بوينت. ماك بي سي دي بوين دو فيديليتي. على كل برودوي فيه دي بوين دو فيديليتي يتلمولك في سولد يتسمى مي ماك بي. السولد هذا تلقاوه في الباك اوفيس. لي بوين هذوما دو فيديليتي تنجم تعدي بهم دي برومو تلقاوها في الماك بي شوب. كي تدخل انت للبوتيك نتاعك ولا الباك اوفيس تلقى ماك بي شوب، كي تكليك عليه تلقى دي برودوي بروموسيونيل تشريهم كان باللي ماك بي. هنا تلقاو ديزافونتاج يوصل ريميس حتى 60 و 70%. سي تري سامبل، جوست للباك اوفيس تكليك على ماك بي شوب تلقى روحك في الليست دو برودوي اللي فيهم دي بروموسيون تشريهم كان بالماك بي، تختار لا سيليكسيون نتاعك يقول لك السيستم قداش باش تخلص فلوس وقداش لازمك ماك بي. اذا انت عندك السولد سوفيزون تعمل اوكي سي بون تتعدى اوتوماتيكمون لا كوموند نتاعك وتلقاها في الهيستوريك نتاع لي كوموند ماك بي. البونus الخامس هو البونus ديماراج. على اي واحد تسجلو انت ديريكتومون ويشري ان لو تاخذ عليه 15% بونus دو ديماراج. اكزامبل، اي واحد تسجلو بيرل تاخذ عليه 13 دينار و700. اي واحد تسجلو بروبي تاخذ عليه 28 دينار. اي واحد تسجلو بامرود تاخذ عليه 61 دينار. ديامون روج تاخذ عليه 295 دينار. واي واحد تسجلو بالديامون نوار تاخذ عليه 591 دينار ديريكتومون كي يشري اللو نتاعو. البونus السادس واللي هو اهم بونus هو لو بونus بينير. اي واحد يسجل في ماكوكو ياخذ بوزيسيون في الاربر بينير. اربر بينير معناها بي دو بارتي دروات اي غوش. اي واحد يلقى كي تسجل كي تدخل الاربر بينير تلقى روحك عندك بوزيسيون على اليمين فارغه وبوزيسيون على اليسار فارغه، واي بوزيسيون فارغه تعطي دو بوزيسيون فارغين. هذاك معناتها بينير. انت كي تسجل تاخذ بلاصه تلقى روحك الفوق عندك بوزيسيون على اليمين بوزيسيون على اليسار فارغه. كي تسجل شكون باش يجي تحتك سواء على اليمين سواء على اليسار. انت هنا تختار عندك الاوبسيون في الاربر بينير في الباك اوفيس تختار بار ديفو تحبها دروات ولا غوش. دونك نفرضوا انت اخترت دروات دونك اي واحد تسجلو يجي على اليمين، ونفرضوا كان اخترت غوش اي واحد تسجلو يجي على اليسار. دونك هنا تنسق انت ما بين اليسار واليمين باش تعمل ليكيليبر. اتا نشوفوا بعد اش معناتها ايكيليبر. دونك انت كيف تسجل على اليمين وعلى اليسار واي واحد تسجل كيف على اليمين واليسار يولي عندك اربر معبيه. على اليمين عندك ايكيب على اليمين وكيب على اليسار. لو بونus بينير يحسب لك الكريدي جينيري في ليكيب دروات وليكيب غوش ويخلصك فلوس. الكريدي هذوما جايين من الزشام تاع لي لو. اي واحد كيشري لو تحتك سواء على اليمين سواء على اليسار تاخذ عليه الكريدي حسب اللو اللي شراه. نرجعوا نشوفوا لي لو كما تشوفوا لو بيرل عليه 12 كريدي، لو روبي عليه 25 كريدي، لو ايمرود عليه 50 كريدي، ديامون روج عليه 180 كريدي وديامون نوار عليه 400 كريدي. دونك نفرض هذا شرا اللو بيرل وهذا اللو بيرل وهذا اللو بيرل. اللو بيرل اللي قلنا فيه 12 كريدي دونك تاخذ 12 و12 و12 يجيبك 36 كريدي. نفرض كان شرا هذا ايمرود وهذا ايمرود وهذا ايمرود. ايمرود فيه 50 كريدي تسبب 50 و50 و50 150 كريدي على اليمين. دونك يحسب لك سيستم في ليكيب كامله اللي تحتك الكل اللي على اليمين قداش من واحد شرا له يضربهم في الكريدي حسب اللو اللي شراه ويعطيك التوتال يفيجيهولك في الاربر بينير كما تشوفوا على اليمين وعلى اليسار. نفرضوا انت تلموا لك 6000 كريدي اكزامبل سي ان اكزامبل هذا، ونفرضوا تلموا لك 2000 كريدي على اليسار. دونك البونus بينير هذا يتفرق مره في الجمعه كل نهار 3 نصف الليل. السيستم باش يحسب لك قداش تلموا لك الكريدي على اليمين وعلى اليسار ويعطيك بورسونتاج عليهم entre 32% et 50% على ليكيب لا بلو فيبل. دونك نهار 3 نصف الليل باش يعمل بالضبط اذا يلقى عندك 2000 على اليسار و6000 على اليمين باش ينحي لك 2000 يرجعهم لك صفر وينحي لك 2000 من 6000. انا 6000 الى 2000 اللي كاين 4000 هذوما يقعدوا لك الجمعه الجايه ويخلصك على 2000 باش يعطيك عليهم بورسونتاج entre 32 و 50% حسب شنو حسب اللو اكتيف نتاعك. دونك لازم السيستم هنا يثبت انت شنو شاري اللو نتاعك. نعاودوا نرجعوا للو. كانك شاري لو بيرل يعطيك 32% في البينير كما تشوفوا. كانك شاري روبي يعطيك 37%. اذا شاري امرود يعطيك 50% هنا بروموسيون ولو تاخذ 40% كيما الريميز. شفتوا هنا كيما الريميز 37 32 هنا 40% نورمالمون تاخذ 40% مي تاخذ 50%
بروموسيون اذا انت عندك ان لو امرود اكتيف. ديامون روج تاخذ 50% والديامون نوار تاخذ 50%. دونك نفرضوا انت عندك ان لو امرود اكتيف، دونك باش تاخذ 50% على شنو؟ على ليكيب لا بلو فيبل. دونك 2000 كريدي كما تشوفوا 2000 كريدي فوا 50% ايكال 1000 كريدي بينير. ان كريدي بينير ايكال 2,4 دينار، دونك تاخذ 1000 فوا 2,4 ايكال 2400 دينار. في لي كونديسيون هذوما تاخذ جنيه 400 كوميسيون بونوس بينير. داكور؟ وتبدا الجمعه الجديده عندك 0 كريدي على اليسار وعندك 4000 كريدي على اليمين. هذا هو البونوس بينير. لو بونوس بينير دونك هنا نفرضوا انت نهار الاربعاء ولا نهار الخميس في الجمعه الجايه باش تدخل شكون؟ وين تدخلوا؟ في ليكيب بلو فورت ولا ليكيب بلو فيبل؟ باش تدخلوا اوتوماتيكمون في ليكيب بلو فيبل. هكا علاش عطيناك لوبسيون باش تختار اونتر دروات اي غوش. احنا هنا البونوس بينير ولا فما شكون يسميه بونوس ديكيليبر. على كل ما تبدا عندك ايكيليبر على كل ما تخلص لو بونوس بينير. البونوس بينير هذا باش تاخذه لازم يكون عندك ثلاث حاجات اكتيف. بيان سور باش يعطيك اونتر 32% اي 50% قلنا حسب اللو اكتيف نتاعك. دونك لازم يكون عندك ان لو. دونك اذا تسجل في ماكوكو بالبروبورسيون الاولى اللي قلنا هذيك فيها 25% ما عندكش الحق في البونوس بينير. داكوغ؟ الكونديسيون الثانيه باش تاخذ البونوس بينير لازم يكون عندك ايكيب على اليمين وايكيب على اليسار. كيفاش تجي ايكيب على اليمين؟ لازمك انت تسجل واحد على اليمين. كيفاش تجيك ايكيب على اليسار؟ لازم انت تسجل واحد على اليسار. دونك هنا لازم يكون عندك ان بينير اكتيف. اش معناتها بينير اكتيف؟ معناتها لازمك انت تسجل ديريكتومون واحد على اليمين وواحد على اليسار ديريكتومون ويكون عندهم ان لو اكتيف باش تولي عندك حق في البونوس بينير. هذاك معناتها ان بينير اكتيف. والكونديسيون الثالثه هي ان اوتوشيب اكتيف. اش معناتها اوتوشيب؟ سي المينيموم دو كوموند مونسيوال. كل شهر لازمك تعدي كوموند صغيره على البوتيك نتاعك ولا تعديها سو فورم دو لو مينيموم 79 دينار. الاوتوشيب كل شهر تعدي 79 دينار مينيموم دو كوموند باش يولي عندك اوتوشيب اكتيف. بار كونتر هنا الشركه خممت في الناس الجدد اللي تسجلوا جدد وعطتهم 90 يوم اوتوشيب اكتيف. دونك انت كي تسجل جديد في ماكوكو يولي عندك 90 يوم ديجا اوتوشيب اكتيف. ما عندكش حاب يقول فك 90 يوم هذوكم مش لازمك تعدي كوموند ب 79 دينار. مي اذا انت تجيك عندك كوموند بيان سور باش تعدي، خاطر كي تعدي كوموند في عندك دي ريميز وتربح في الفونت. ناخذ اكزامبل، نفرض انت سجلت لو 27 جوان، دونك عندك من لو 27 جوان حتى لو 26 اوت في البريود هذه الكل تاخذ البونوس بينير خاطر عندك اوتوشيب اكتيف. بعد لو 26 اوت لازمك تعدي كوموند مونسويال كل شهر. هنا لو ريفوني سور لوتوشيب دو فوتر ايكيب. هنا ليكيب نتاعك كي تعدي اللوتوشيب تربح له ماتشينغ بونوس. ناخذ اكزامبل صغير، نفرضوا انت سجلت 10 من الناس و10 من الناس في ماكوكو ساهلين ياسر، ونفرضوا 10 من الناس سجلتهم فورميتهم باش كان كل واحد سجل 3. دونك في النيفو 2 يوليو عندك 30 والنيفو 3 يوليو عندك 90 والنيفو 4 يولي عندك 270. نفرضوا عندك ايكيب نتاع 400 بيرسون. نفرضوا كل واحد منضبط ويعدي اللوتوشيب نتاعو اللي هو مينيموم 79 دينار على البوتيك نتاعو. انت النيفو 1 تاخذ 10% ماتشينغ بونوس تاخذ 74 دينار، نيفو 2 119، نيفو 3 179 والنيفو 4 268. هذوما كي تجمعهم الكل تاخذ 642 دينار كل شهر تولي لك اذا ليكيب نتاعك تعدي لوتوشيب كل شهر. هذا اكزامبل ساهل وسامبل على الاخر. هذا لو مينيموم على خاطر 79 دينار سي لو مينيموم دو كوموند. اذا نجم يعدي 80 نجم 90 نجم 100 وانت تنجم تسجل 11 و12 و13 وكل واحد ينجم يسجل 3 و4 و5. دونك نحكيو على المينيموم. دونك تعمل اوبجيكتيف انت تسجل 10 وكل واحد فورميهم يولي تسجل 3. هذه هي الريزلتا. البونus السابع هو الليدرشيب بونوس. هنا شركه عملت بونوس هذايا باش تشجع لي شيف ديكيب باش يفورميو ليكيب نتاعهم. على اي واحد تسجلوا انت ديريكتومون كي هو يربح لو بونوس بينير انت تاخذ 10% على البونوس بينير اللي ربحوا. اكزامبل، نفرضوا انت سجلت 10 من الناس وكل واحد من 10 من الناس ربح مليون بونوس بينير، انت تاخذ على كل واحد 10%، على كل واحد تاخذ 100,000. 100 في 10 مليون. خلف لي انت شنو ربحت في البونوس بينير نتاعك. باش تاخذ الليدرشيب بونوس فما دو كونديسيون، لازم يكون عندك ان اوتوشيب اكتيف بيان سور سي نورمال باش اولادك يربحوا البونوس بينير نتاعهم سور سير حتى انت تربح البونوس بينير. وكين تربح البونوس بينير سور سيرتان الاوتوشيب نتاعك اكتيف. دونك سي نورمال يكون عندك اوتوشيب اكتيف. الكونديسيون الثاني هو لازمك تبارطاجي واحده من البوبليسيتي نتاع ماكوكو على الفيسبوك. اي واحد في الباك اوفيس نتاعو عنده لوجو فيسبوك ازرق كيما هكا، كي كليك عليه تحلوا لي بوبليسيتي نتاع ماكوكو، تختار واحده منهم وتبارطاجيها على الفيسبوك. كي تبارطاجيها تسكر الباج تاع البوبليسيتي والفيسبوك ملي كان ازرق يولي اخضر، وهنا يولي عندك حق في الليدرشيب بونوس.
نعملوا ريكاب على لي بونوس نتاع ماكوكو. دونك عندنا 8 بونوس في ماكوكو. البونوس الاول هو البونوس سور لي فونت، تاخذ 25% افي كلك سوا لي كونديسيون على اي كوموند تعدى على البوتيك نتاعك، سواء تعداها انت تاخذ ريميز 25% ولا يعداها واحد من الكليونت نتاعك على البوتيك نتاعك، دونك تاخذ 25% كوميسيون. الماتشينغ بونوس البونوس الثاني تاخذ 15 8 4 2% على 4 جينيراسيون. البونوس جروسيست هو كي تشري ان لو كتبيعو بالديتاي تنجم توجد تعمل شير دافير جوسكا 200%. لو بونوس باك بي على اي كوموند تعدى على البوتيك ولا بارلو تاخذ دي بوان دو فيديليتي ماك بي يخولوا لك باش تعدي كوموند في الماك بي شوب وتتمتع بالريميز اكثر من 50%. البونوس ديماراج تاخذ 15% على اي واحد تجيبو انت ويشري اللو، تاخذ 15% على التاكس نتاع اللو نتاعو. البونوس بينير تاخذ اونتر 32% و 50% على الفوليوم دو كريدي في ليكيب بلو فيبل كل نهار 3 نصف الليل اذا 3 كونديسيون اكتيف. عندك الو اكتيف، بينير اكتيف، واوتو شيب اكتيف. ليدرشيب بونوس تاخذ 10% على اي واحد تسجلو انت ويربح البونوس بينير، تاخذ 10% على البونوس بينير نتاعو هو. والبونوس تام هما لي كاليفيكاسيون. الكاليفيكاسيون سون دي غراد، على اي غراد توصلو عندك ديزافونتاج ولا عندك دي كادو. الجراد الاول هو كونسلتون، اذا توصل تعمل 500 كريدي في ليكيب بلو فيبل يولي عندك حق في بون داشا 500 دينار ولا شيك 150 دينار كاش. كي تعدي البون داشا 500 دينار تخلص 125% هكا هو على ليفريزون. دونك عندك ريميز تنجم تقول 75%، سي لو ماكسيموم دو ريميز. داكور؟ باش تتمتع انت بالبون داشا هذايا لازمك يكون عندك اوتو شيب اكتيف في لي ديرنيي 6 موا، في الستة اشهر الاخرانيين لازم يكون عندك اوتو شيب اكتيف، وعندك حق في شهر من اللي تتعدى في الجراد باش تعدي لا كوموند نتاعك. ولا كوموند هذيا لازم يكون فيها ماكسيموم 4 بيس باغ ريفيرونس. الجراد الثاني 1000 كريدي في ليكيب الفيبل. دونك الجراد الثاني راه يكون اسهل من الجراد الاول، على الصعب الكل في الجراد الاول، خاطر الجراد الثاني ديجا 1000 كريدي ديجا انت راك عامل 500، دونك عامل الشطر، دونك تزيد 500 كريدي تربح ان بوداشان 2000 دينار ولا شيك 200 دينار كاش. الجراد الثالث 2500 كريدي في ليكيب الفيبل تربح ان بون داشا 2500 دينار ولا 300 دينار كاش. الجراد الرابع 5000 كريدي ترينر تربح ايفون. الجراد الخامس 10000 كريدي اتشيفر تربح تابلت. والجراد السادس بيلدر 30000 كريدي تربح ماك بوك اير. ديما راهو الجراد الاول ديما اصعب من الجراد الثاني. داكوغ؟ اكزامبل اتشيفر باش تعمل 10000 كريدي راهو انت ديجا عملت 5000 كريدي، دونك جوست تعمل معناتها لو دوبل نتاعو. الجراد السابع بروديوسر 100000 كريدي تربح فواياج دو غيف، هنا انت تختار لا ديستيناسيون نتاعك والشركه تحمل المصاريف الكل. الجراد الثامن 500000 كريدي ليدر تربح ميني كوبر. والجراد الاخراني كوتش 2 مليون دو كريدي تربح مرسيدس كلاس اس. نتصور لا بريزونطاسيون واضحه، نمشيو نشوفو ريكاب. دونك للرابيل المينيموم دو كوموند في ماكوكو هي 10000، دونك السيت اقل كوموند تعدى على السيت 10 دينار. لي فري دو ترونسبور غراتويت بور لي كوموند لو روبي او بلوس، دونك اي واحد عندي كوموند لو روبي او بلوس ترونسبور راهو غراتوي. النقطة الثالثة البونus بينير يكالكولي شاك ماردي ا مينوي، دونك كل جمعة 3 نصف الليل لو بونus بينير يتفرق. النقطة الرابعة لي كونديسيون بور افوار لو بونus بينير كما قلنا لازم يكون عندك الو اكتيف، ان بينير اكتيف و اوتو شيب اكتيف. اذا انت الاوتو شيب نتاعك ان اكتيف شوف شنو باش تخسر. تخسر البونus بينير النقطة الأولى، تخسر الليدرشيب بونوس، وتخسر 10% من الكريدي في ليكيب لا بلو فورت كل جمعة. دونك ماذا بينا الناس الكل يبدا عندهم الاوتو شيب نتاعهم اكتيف، ثبتوا في المعلومة هذه. النقطة السادسة الكادو راهو لازم يكون عندك باش تاخذ ان كادو تاع لي غراد، لازم يكون عندك اوتو شيب اكتيف في 6 شهور الاخرانيين. النقطة السابعة لي كوموند شاك كادو لازم تعديهم ماكسيموم 4 اونيتي بار ريفيرونس. داكوغ؟ نصور لا بريزونطاسيون واضحة. إذا فهم أي استشارة تنجم تصلوا بنا أتو مومون على الباج اوفيسيال نتاعنا ماكوكو تونيزيا ولا باغ ايميل sur support@macocosmetics.com.